والبطيخ 6 خذ شرط 6. ايه حطيت الرقم. مرحبا. ها اديك فلوس كم ريالين؟ ها هذا والله احلى واحد محل. مالو ما شاء الله تبارك الله. ونيس واحد عنب بدون سكر. ها؟ ما في عنب والله. أنت تسوي عبد الرحمن أتوقع عنب بارقة. شوف يلا يا اخي اسمع حط هذا بواحد